كيما شفتوا في ال part 1، قررنا باش نحققوا حلم واحد من المتابعين ونحل مشروع. اول حاجة اتصلت ب équipe فوفانا باش يركبونا ال panneau، ومشينا حتى ال local متاعهم ورووني مختلف الحلول والمنتوجات. هني تلقى كل شيء، مع كل شيء autocollant، معناتها ساهل في التركيب، اي انسان ينجم يركب. من بعدها ركبنا بديل الخشب على الحيطان وبدلنا الأرضية بديل الرخام. اما الحيط المقابل كان عنده لمسة خاصة، قعدنا نخمموا في الرسمة المناسبة. في نفس الوقت مشيت لصاحبي حسين باش يحضر لنا المرايات اللي باش تكمل ال look النهائي للمحل. انا خدمة نظيفة جاتك وكما تحب انت يا سيدي، هاي. ايام من الخدمة والتعب، ومن بعد عناء طويل هذه هي النتيجة. تيكي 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 تيكي. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، يعطيك الف صحة والله. قاعد مصدوم الراجل صيين. باس باش الصم. اه يا فناش، مازال خويا تو؟ ما عاد ما مازال خويا، ناقصنا fauteuil في ال partie هذيا، وبالطبيعه لهنا ناقصين زوز كراسي و matériel حجامة complet. باهي. شباب، اللي يعرف شكون يبيع matériel حجامة باهي يماركيهولي في commentaire، واستنوا معايا ال partie الجاي ان شاء الله.